مثلا بئس الاسم الفسوق. نعم. الألف هناك ألف ولام، ولكن نقرأ نعم. بئس الاسم الفسوق. بس ما ينفعش اقول بئس الاسم. يعني فيها ثقل على اللسان، ثقل. نقول بئس الاسم الفسوق ثقيلة، فجاءت مسهلة تخفيفا في النطق، فقلنا بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، لأن هذا ليس الإثم بمعنى الذنب، ليس الإثم إنما هنا الاسم بالسين وليس بالثاء. اسم الفسوق يعني كأنه سيوصف بأنه فاسق. بئس الاسم الفسوق، مش يعني ناس كتير ما هوش اثم، الاثم اللي هو الذنب يعني. بئس اثم. انت خد بالك يعني في مثلا ايه، لا يعني اللي هي بالثاء هذا اثم بمعنى ذنب، والاسم زي ما بقول لك انت اسمك ايه؟ ايوه اسمك. ما اسمك؟ ما اسم هذا الشيء؟ هذا هو معنى اسمه بئس. اسم الفسوق يعني سيوصف الانسان بانه فاسق بعد ان كان يسمى ايه؟ مؤمنا. ما اسم هذا رجل مؤمن. هذا رجل يعني جاءكم فاسق، فاصبح بعد ان كانت صفه أصبح اسم ملازم له لا ينفصل عنه. فهمت يا عم ناجي؟ كأنه أصبح اسما يعرف به. أول من الصفة الاسم. عفوا شيخ، عندي سؤال واحد. نعم. بالنسبة لحكم الرق في أصلنا نحن تكلمنا مع بعض. في كلمة فرق. لا بالنسبة حكم الراء تفخيم الراء وتركيبها في ضارين. بعض منا يقول ممكن نفخم هذا الراء مثل ضار، نفخم أولا ثم نركبها. هي تميل هذا يجوز الاثنين ده ولا؟ هذا تميل إلى التفخيم، أقرب إلى التفخيم من الترقيق. يعني ما فيش أقول ضارين. لما؟ يعني أولا الحرف مشدد، وتشديده يجعل أقربه قريب من الضاد. يعني تشديد حرف الراء هنا جعله قريب يأخذ صفة الايه؟ صفة الحرف الذي قبله اللي هي الضاد. قلنا ايه؟ وما هم بضارين. ما نقولش ضارين رينا، لأن حرف الاستعلاء المفخم الضاد هنا أضفى على الراء شيء من التفخيم، فما ينفعش نقول وما هم بضاء، لأنني لو رققت الراء جدا يعني جعلتها مرققة ستضعف حركة الضاد، هجعلها انها دال. وما هم بدارين، وما هم بدارين عشان ارقق الراء، لكن لان حرف الضاد حرف تفخيم وحرف استعلاء فقلنا وما هم بضارين. فهو ليس مفخما تفخيما كاملا وليس مرققا ترقيقا كاملا، انما هو بين. وبالنسبة كلمة ذو